محبر النوتات مسباو حجز إثيوبيا بمتحبر بخينات أبستها سيا وردات زالان بسا قلوم خدان إيروبن باستات 108 مليون بر أقدست ديليتات نمملا زقبر هيوت أدحن سباو حجز كم زكايد أكايد سرح محبر النوتات أيتا أشنا فاس ملاش قلتم لا بخوابي 108 مليون يبتصح مالتيو ز بروجكت زي لتشعتور حل صنع كونتلو 4 سيكترات يكسرح تليمو بروجكت حنتي صو تناي مجمريا ابطعنا زوريا كافت بروجكت قلالا 30 مئتاوي يحز بسرعه مغاغبا تمساسالي 30 مانو 26 مئتاوي يحز مالتاي بيربز كاش سابورت እንደገና 26 مئتاوي حج بروتكشن እንደገና 18 مئتاوي حز از بروجكت لعل 50 شح وغنات اتن ورداتات تጠቀምቲ ከም ዝገብር ድማ ይረዱም ካብኣቶም ውሽጢ توم ملس يلنا نحاسوم 13608 ايوم افتو ህብረተሰብ ውሽጥ ለለው ባዕሉ ህብረተሰብ እንደገና ላብ 36792 ይخفال ህብረተሰብና አገልግሎት ከግን እዩ ተወከልቲ ተንወረዳታት ብግዶም እዚ ፕሮጀክት ኣብ ትግራይ ዝተኻየደ ጆኖሳይድ ኩና ስዒቡ ኣብ ዝኸፈ ኩነታት ዝርከብ ነባራይ ተንወረዳታት ጸገሙ ከም ዘቃልል ይዛረቡ ንሕና ከም ወረዳ ኤሮብ ወርዓት ለጥዕና ጣብያ ዝበሃለለና ጥዕና ጣብያ ተዓጽዩ ዘሎ ይተኸፈተን نا وردنا منصو نتحبرتسب نا إيروبس مفتوح كوني يو إلى سلازق مطقي قلت إن عن زخانة بروجكت آتي وفتح حبرتسب زلوا تساقم نمفتح خاتو ولا بقصره نيشتني خن قلت تخرطوا بعلو بتعمي يغني لنا إنا كنا نفتو بروجرام أوفيسر سباو حجز إثيوبيا أيتا مسفن اندارجي نمربوتهم استملسوا تمزابلتن أبز أجم زركبوا وجناتن إذن ورداتات بزال أنت إجر ختخلوا أمجبار كسرح كم زلون تكالم دم حجزي كم زخونن يقلتهم سلطناهم يجنزب الجزام تنشم يشجراتشون دهنو ينيم علام ينيم حساب إذا حجز نابز حشز السجاجر بزلعنة تجري تكل خوني جبام بنشتن وديبكا ببعلوم زين كسعسول نجر كفترون كبروجكت بروبوزال ناتحيزنا كنا حسب له جبام زبا مبرات تجري إذا بروجكت تكبره وكهون زاد اللي دقفن كتتلين كم زجبر زجلت رما أما خاري محبرة وجدة زوا مبرات تجري أيتا محاري أبايوم أفتن بتعمي بتوكينات تحسين كابنو لنا كابتات كأنداب زخانة بوت زو على بروجكتيو هزونا لما ناوروك من لسلنا هتعاونتنا بروتكتد لخونو هتعاونت خلينا ديتاتنا بروتكتد زخانا كخونا مندما كم زوا مساهم كينا نسرحنا